أن المؤمن لا يتحسر على الماضي باكيا حزينا، ولا يعيش الحاضر ساخطا، ولا يواجه المستقبل خائفا، لأن في دينه من الوسائل ما يستعين بها على الصمود في معركة الحياة، ويواجه بها كوارثها وآلامه أو مصائبها. فإياك أن تفارق الرضا عنه طرفة عين فتسقط من عينه. ففي الاتصال بالله قوة للنفس ورضا عنه وطمأنينة للقلب. يقول تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.